لي زامي اخباركم؟ لاباس عليكم؟ عجبني هاد لو فيلتر. شوفوا فيه قليبات وداك الشيء. المهم سا فيلتر بوزيتيف، عجبني، عطاني لانرجي زوينه. المهم جيسبر كو vous allez bien. اخباركم؟ صحيحه؟ جيسبر تكونوا كدوزو ان بون سامدي اي ديمانش. الجو زوين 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 تبارك الله صراحه، ديال الخروج واخا اون سي ديفيتي. الناس الاكثريه الصراحه تيخرجوا، انا حدايا كنشوف الدنيا عامره ولومبوتياج، الناس خارجين، لي ماغازان مطرطقين، الناس دايرين لاك بارتو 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 في لي ماغازان زعما كنهضر عليهم. دونك الله يحفظنا وينجينا يا ربي ويحفظ لنا نو بروش. دونك الا عقلتو دابا واحد الام موا دمي كنت سولتكم قلت لكم عافاكم اسيي تعاونوني. سورتو انايا زعما الصراحه فاش حبلت او ديبي كنت مريضه بزاف، دونك جافي اوكون انفي داشتي كوا كو سو سوا. دونك جي ريان اشتي في لو ديبي دو غروسيس، ما شريتش اصلا. تيقولوا حقك سي با بيان، مي انا مهم جو بونس في لو 6 موا بديت كنشري. دونك دابا واحد الشهر ونص سولتكم قلت لكم عافاكم لما عاونوني عطوني لي كونتاكت تو سكي كونسيرن لي بيبي اي لا فيتور مامون. دونك جافي با ديدي كيما قلت لكم داك النهار، جافي با ديدي، ما عارفاش شنو هنشري شنو ما هنشري. جو مي سو ريتروفي توت سول، لقيت راسي هزيت هاد لا ريسبونسابيلتي بوحدي. انا كنت معوله، سي فري كنمشيو فين كيمشينا الله. كنت معوله ما سوغا تبقى تخرج معايا تقول لي شري هادي شري هادي شري هادي، زعما كنتخيل هاد الشيء فاسيل، ولكن الى ايبر ديفيسيل سورتو بور لي مامون لي هاي ولدوا اول مره وداكشي. الحمد لله فاش كطيحوا على دي زادريس زوينين، والله العظيم الا كيهنيوكم من بزاف الحوايج و تتنقصوا من داك لو ستريس. الا كانوا دي جون و دي ماغازان اللي كيديروا اوغوزمون كانوا كيديروا لا ليفريزون. دونك كانت بقات لي حاجه وحده كنت قلت لكم راه باقي لي لا شومبر اكوشي البيبي زعما فهاد الشهر هذا اللي فات. دونك جافي تو ريسو باغا فارماسي، ما نكذبش عليكم مشيت شريت لي برودوي كاملين. حاجه واحده اخرى زعما كاع داكشي اللي ناقص الحمد لله. انا نعاود لكم كنتو عطيتوني بزاف لي زادريس ديال لي ماغازان الحوايج ايتو. انا لي ماغازان الحوايج كلهم اللي كيديروا كاع اللي كيديروا لا ليفريزون كلهم جافي كوموندي الحمد لله وجي ريسو الحويجات. الوغ صيفطوا لي بزاف ديال لي ميساج كانوا فيهم 4 ديال لي ريكومونداسيون ديال 4 ادريس ياك. اوني داكور جو سوي بارتي لي فوار كلهم فاش هاد الوقيته هادي فاش قدرنا نوليو نخرجوا داكشي. دونك جو سوي بارتي لي فوار ب4 بهم. جيتي كونفانكو باغ اون سول مارك. انا نشرح لكم علاش وتنتوما غادي تفهموني. شوفوا تبارك الله عليهم كلهم عندهم دي موديل زوينين، ولكن اختاريت اون فان كونت شيليك. صراحه انا ومهدي بجوجنا اون ايتي كونفانكو، ماشي انا قنعته ولا هو قنعني، بجوجنا انا ومهدي الصراحه قلنا لا فيريتي يا با ميو كو تشيليك. هنقول لكم علاش. اول حاجه سي اون مارك انترناسيونال واللي كاينه في المغرب دوبي 20 طون وهما هاد لا مارك كاينه في المغرب. دونك هاد القضيه صراحه خلاتنا نثقوا فيها باسكو سي نورمال تشريو شي حاجه تبغيو تشريوها من عند اون مارك اللي معروفه. دونك نقول لكم علاش اختاريت شيليك و جو سوي سيغتان كو نتوما جو بونس هتقنعوا بحال اللي تقنعت انا ومهدي. حتى واحد ما قنعنا زعما جون فاش مشينا للشيليك ماشي بقاو تيقولوا لينا لا لي زوتر ماغازان، بالعكس اوني بارتي فوار كيلكو شامبر وتقنعنا عجبنا واحد لو موديل وقلنا ما غاديش نقرروا دابا حتى نمشيو نشوفوا دوطخ ماغازان. انا صراحه جو سوي تري تري اكزيجونت والناس اللي تنخدم معاهم يسمحوا لي بزاف. كنبقى نختار بزاف وعندي واحد الراي كنبغي ناخذ وقتي. دونك نقول لكم لي زوتر مارك لو بروبليم ديالهم سا فو با دير كو ما عندهمش دي موديل واعرين، عندهم دي موديل فنين، غير هي سي فابريكاسيون ماروكان. انا بقيت كنقول سا فو دير مصوبين عند النجار. الوغ لو بروبليم ديال لي زوتر ماغازان اللي ما اختاريتهمش سي فابريكاسيون ماروكان، سا فو دير مصوبين عند النجار. انا جو مسو ديالي مصوبين عند النجار ومصبوغين بصباغه عاديه، واخا تيقولوا لك حقا سي ايكولوجيك وداكشي ما كاينش هادشي باسكو من الباب الماغازان كتشموا ريحه الصباغه، فريمون كتشموا ريحه الصباغه. اون كوبينا موا حتى هي عاودت لي الميم هيستوار، شرات ان لي من عند واحد الماغازان في هاد 3 اللي بقاو. قالت لي 6 موا وريحه الصباغه في لا شومبر ديال ولدها. فاش بداو وليدها كيدير سنينات لا شومبر كلها معضوضه، فهمتوا؟ كيقيس هذوك لي باغو بسنيناتو ايتو
كيتحفروا فهمتوا. الوغ كو تشيليك ما عندهمش هاد القضيه كاع. انا جو مسوي دي الا كنت غادي نشري اون فابريكاسيون ماروكان مصاوبها نجار، انا عندي نجار واعر نصاوب لا شومبر كيما بغيت انا، الموديل كو جو فو ناخذو من الانترنت ونديرو. توت فاسون جو في تو بارطاجي افيك فو. يلا البارح درت صبغت لا شومبر البارح خرج من عندي الصباغ البارح. نورمالمون كنت كنتسنى لو ديكونفينمون باش نقدر نصبغ لا شومبر ديال البيبي. دابا باقي لي لو باركي حتى هو خاصني نبدلو حتى هو، خاصني جو دو با ديباسي 2 جور باسكو جو دو اتر ليفري فان دو موا ان شاء الله باذن الله. دونك فاش مشيت عند شيلاك جيتي ايبر كونطونط. لا كاليتي ديال لو بوا وحق الله العلي العظيم سي با لا ميم، سي با لا ميم مع هادوك اللي شفت الاخرين. تتحسوا بها سي اون كاليتي زوينه، ما فيهاش لا كول بعدا، الي انتي الرجيك، دونك ما كتخافوش على لي بيبي ديالكم. و نون سولمون قلت لكم لا غارانتي 5 ans. اي كوا دوطر. شوفوا جو بونس كو هضرت لكم بزاف على لا مارك، ولكن جو سوي ايبر كونفانكو وحق الله العظيم. وكنصح بها كاع لي فيوتور مامون، كنصح بها بحال دابا لي مامون اللي عندهم دي زادوليسون. هي سورتو هاد لا مارك عندهم تو سكي كونسيرن لي شامبر دو بيبي انفون اي ادوليسون، عندهم بوكو دو شوا. واللي دائما كيعجبني عندهم عرفتي سافو دون انفي انكم ترجعوا بنيتات صغار ولا وليدات صغار وديروا دوك لي شامبر بحال هكاك وحق الله العظيم. دونك لي مامون اللي ديجا عندهم لي شامبر تشيليك غادي يعرفوني علاش تنهضر. انا ان شاء الله جو في تو بارطاجي افيك فو لا شامبر كامله. درت لا شامبر بغيت نخدم على لي طون، بصراحه نقول لكم بغيت نخدم على لي طون نيود اي بلون. يبقى داكشي نوتر ولي كولور عرفتي فنين. دار لي صباغ واحد لا كولور زوينه، دابا نوريها لكم. فريمون زوينه خفيفه زوينه. دابا باقي لي لو بارك حتى هو بغيت نديرو ان تو بتي بو كلير باش يجيني زوين افيك لا شامبر. اون فوا غادي توصلني لا شامبر بيان سور غادي نوريها لكم حيت كتحمق قسما بالله الا جاءات بحال دايرها لراسي. اي بور لو لانج دو لي جي تو كوموندي عند كورونيتاس. عندها داكشي تيحمق وداكشي كديروا لك بيرسوناليزي، كتختاروا لي زارتيكل اللي بغيتو. دايوغ راه كيخدموا انصامبل وما تشيليك. انا تما صراحه فين عرفتها ما كنتش كنعرف هاد لو كونتاكت حيت جافي با دو بيبي ولا جافي با دونفون. دونك جو سوي ان تران ديكوفرير بحال لي مامون اللي هيولدوا اول مره. ولا حاجه واحده اخرى سي كو لي ماغازان راهم حالين كلهم اللي بربعه بهم. كاين في الرباط جو بونس كازا، قنيطره وطنجه. وحاجه واحده اخرى لا ميور دي شوز سي كو عندهم لي سولد. نورمالمون كي خاصهم هما يكونوا واقيلا سالاو لي سولد ولا ما نعرفت شنو. قالت لي السيده بلي لي سولد مازال ما غيساليوش على ود هذا لو كونفينمون باش يشجعوا الناس، سورتو كاينين دي فيتور مامون اللي هيولدوا كيوجدوا لي شامبر ديال لور بيبي وداكشي. دونك كاينه اون فري ريميز.